Voilà, donc on commence. Donc, suite le travail اللي كان عندنا المرة الفايتة في هاد l'application le module client serveur. Donc كانت عندنا déjà une base de données فيها de la table personne. وكنا بدينا لو travail باش درنا لو لien ما بين l'application ديالنا و la base de données. Bien sûr حنا راه خدامين دابا en mode connecté. Donc, juste un petit rappel. Alors, شنو درنا أول حاجة. Bien sûr, après avoir créé la base de données مع la table ديالها ولا les tables اللي كاينين فيها, جينا sur Visual Studio, اختارينا une application événementielle en C# وقدينا هاد الجرافيك. موراها donc عيطنا لا bibliothèque SQL client. موراها صايبنا un objet SQL connection بلا chaîne de connexion ديالو. وفي الشارجمون ديال الفورمولير حنا درنا لوفرتور ديال لا كونيكسيون وصايبنا البوطون اجوتي. دونك احتاجينا فيه ان اوبجي سكيول كوموند ainsi de suite. وكنا زدنا واحد داتا جريد فيو. دونك ça c'est les propriétés ديالها data grid view. صايبنا واحد البوطون افيشي تنعيطو لأون ميثود remplir data grid. الوغ هاد لا ميثود شنو اللي عندها ولا شنو اللي فيها كوم تريتمون. تنصيفطو اون requête ولا une requête select étoile from person. تنحطوها في ان objet SQL command. تنحطوه في ان SQL data reader ودزنا بالانترميديير ديال ان داتا تيبل باش نشارجيو الكونتوني في هاد الداتا جريد فيو. فوالا دونك هاد لا ميثود سميناها remplir data grid. عيطنا ليها في هاد البوطون وعيطنا ليها حتى في اللود ديال الفورمولير. فوالا باش اون فوا تنشارجي الفورمولير تيبانو ليا هادوك لي بيرسون اللي كاينين في لا تابل بيرسون تيبانو ليا في الداتا جريد فيو. فوالا دونك نديرو هنايا ان بتي ديماراج ديال هداك الشيء اللي كان قبل وغادي نكملو مجموعين لو غاست ديال لي بوطون. فوالا دونك هاد لي بيرسون اللي تنشوف راه سون ديجا انغوجيستري في لا تابل بيرسون. و فور يا ميزور تناجوتي اون بيرسون بيان سور راه تتبان ليا. فوالا دونك ajouter insertion bien passée راه تتبان ليا هذيك لا نوفيل بيرسون. فوالا دونك هذيك لا ميثود راه كنا عيطنا ليها حتى في البوطون اجوتي. ودابا راه غادي نمشيو نكملو البوطون سوبريمي موديفيي اي شيرشي. فوالا دونك غادي نمشيو للبوطون سوبريمي. فين دوبل كليك. دونك انا هنايا الوغ كما قلنا اول حاجه راه تنحتاج ان اوبجي SQL كوموند. نسميه مثلا ما كوموند. هي اللي حطيناها الفوق شنو سميناها. سميناها كون. كون connection qui est déjà ouvert في اللود. عاوتاني ما كوموند كوموند تكست
نبريبار شنو هي هاد لا كوموند اللي بغيت نصيفط. بيان سور انا راهي في ان بوطون سوبريمي، معنيتو بغيت نسوبريمي اون بيرسون اللي غادي نكتب لا سيان ديالها في هاد التكست بوكس. دونك غادي نصيفط اون روكيت delete from person there. الوغ غادي ندخل نشوف لي سكيل باش نعاود نسترجع هذيك لا باز دوني اللي كانت عندي. فوالا دونك حنا كنا في اون باز دوني سميتها بيبي بيرسون. فوالا دونك البيكا ديالها سميتها السيان. دونك انا غادي نرجع باش نكمل هذاك لا روكيت ديليت. فوالا وير السيان فوالا اوتوماتيكمون هاد لا كوموند فيها دي بارامتر. دونك غادي نبدا with value sur un paramètre de type char. l'origine ديالو بيان سور هي هذاك التكست بوكس. شوف كنا سميناه، غادي نمشيو لي بروبريتي ديالو. هنا سميتو تي بوكس سيان. تي بوكس سيان بوكس. دونك لا كوموند وجدنا ليها لي بارامتر ديالها، غادي نعطيوها ان اوردر ديكزيكسيون سوا اكزيكيوت سكالار ريدر ولا نون كويري. دونك هنايا راه حنا في ان اكزيكيوت نون كويري. delete. Alors, je récupère quand même nombre des lignes affectées في une variable n. دونك هادي راه شفناها المرة الفايتة. فوالا دونك هنايا il retourne le nombre de lignes affectées. نديرو هنايا بتي تيست على هداك لو n إيكال 0. دونك راه تنعرفو بلا لين ني معناتها راه دازت اون سوبريسيون. دونك ندير ان ميساج bien effectué. Voilà donc
بيان سور باش هذاك الشيء اللي تسوبريما ليا من الباز دوني يبان ليا حتى في الداتا جريد فيو، راه خصني عاوتاني نعيط لهاديك لا ميثود غومبليغ داتا جريد باش تبقى هذيك الداتا جريد ترونسبارونت لهداك الشيء اللي تيبان اللي تيوقع عندنا في الباز دوني. نشوف شنو كاين. علاش ما نديروش تكست لي تكست بوكسيين ديريكت في كوموند اس كيو ال بلا ما نديرو داك الفاريابل؟ وي ممكن حتى هاد الطريقه راه ممكنه، غير بور بلوس دو سيكوريتي على هذاك الشيء اللي تتصيفط نتايا في التكست بوكسيين نديرو هاد الطريقه ديال لي بارامتر. اما حتى هاد الشيء اللي قلتي راه تنديروه، ولكن من الاحسن تندوزو فيا دي بارامتر. فوالا دونك صاحبكم دابا راه تيسول مثلا هنايا علاش ما نديروش نيشان نافيكتيو تكست بوكسيين. ما نقدروش نديرو، تنقدروا نديروها نيشان بواحد الطريقه، ولكن سي با سيكوريزي. سي با سيكوريزي في الكونتوني اللي يقدر يكون في هذيك لا روكيت. فوالا الوغ اون كونتينيو. دونك قلنا غادي نزيد دابا غير لابيل ديال هاد لا ميثود غومبليغ داتا جريد، نزيدو فاش دوز لا سوبريسيون باش هاديك لا لين اللي غادي تسوبريما من الباز دوني تبان لينا حتى في الداتا جريد فيو بلا راه تسوبريمات، يعني بحال اللي تنعاودو نغافريشيو الداتا جريد بالكونتوني ديالها. فوالا دونك غنديرو دابا ان بتي تيست. فوالا دونك نشوفو مثلا لا سيين سي ان سوبريمي سوبريسيون بيان افيكتو، دونك راه مشى. نشوفو دابا كما نسوبريميو هاد سي 7 supprimer suppression bien effectuée. نشوفو عاوتاني نعاودو نسوبريميو aucune suppression, donc c'est bon. Voilà. Alors غندوزو دابا للبوطون modifier. Voilà. Alors bouton modifier غنمشي نبدل ليه غير في النيم ديالو باش يبقى باين ليا. سي البوطون 3 ندير ليه فوالا. Donc ندخل دابا عاوتاني de même double clic. J'aurais besoin de faire une modification là, une ligne la table personne اللي كاينه في la base de données DB personne، يعني automatiquement عاوتاني غادي نحتاج ان objet SQL commande. واحد لا بتيت غومارك، راه ممكن دابا بويسكو في هاد لي بوطون كاملين تنحتاجو ان objet SQL commande، راه ممكن عوض ما حنا مثلا دابا اشاك فوا اون ديكلار ان نوفو اوبجي SQL commande pour chaque بوطون، راه ممكن نخدمو بغير ان سول اوبجي SQL commande نديكلاريوه الفوق بحال كي درنا في SQL connection. نديكلاريوه الفوق هنايا مثلا يكون global pour toutes les méthodes، و اشاك فوا نعيطو ليه ونبقاو انيسياليزيو لا كونيكسيون ديالو، le comment texte dialogue, les paramètres dialogue, ainsi de suite. Voilà. Donc, puisque d'abord, nous avons fait le bouton un objet SQL commande, on va continuer comme ça. Pour les prochains TP, on va faire un seul objet SQL commande. On va donner les propriétés dialogue à chaque fois. بداك الشيء اللي تيناسب. Voilà. Ma commande .connection égale con. Ma commande .command texte, donc غادي نعطيها الكوموند تكست
Donc un bouton modifié, donc j'aurai besoin de une requête update. Update bien sûr table personne. Donc هاد la personne شنو غادي نبدل ليها؟ غنبدل ليها le nom complet ديالها et le genre ديالها. Voilà. Alors nom complet. نسميتو nom. Bien sûr عاوتاني le genre تيقدر يتبدل. Donc غندير genre, il va recevoir un paramètre genre. ودابا غادي نجي باش نعمر هاد لي بارامتر ديال ما كوموند. ما كوموند بوان بارامتر. لا باردون مازال ما كملناش لا روكيت ديالنا. ابديت بيرسون سيت غادي نبدل لو نون كومبلي وغنبدل لو جون ديال من ديال هاد السيد اللي لا سيان ديالو وغادي نعطيوه لكم البارامتر سيان. فوالا ودابا نبدا نعمر لي بارامتر. الوغ ما كوموند بوان بارامترز premier paramètre اللي هو le nom complet. نهزو فوالا هنا pareil pour les deux paramètres qui restent. Alors غادي نبدا بلا cin paramètre cin les chaînes box cin alors غادي يبقى لي le paramètre genre. هاد le paramètre genre soit غادي نعمرو ب homme ولا ب femme. دونك غادي نرجع نشوف عندي في الباز دوني ديالي تنصيفط homme ولا femme. دونك تنصيفط toute une chaîne. الوغ هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نوجدو واحد لاشين نسميها شين جونغ. الوغ مثلا انا في الاول نعطيها باغ ديفو داكا وغادي نشوف الا كان راديو بوتون هذا راه سمينا راديو بوتون اش هو هذا هو في البروبريتي ديالو. فوالا راه سميتو راديو بوتون اش وهذا سميناه راديو بوتون اف. دونك الا كان راديو بوتون اش يعني il est coché راه هاد لاشين جونغ bien sûr c'est toujours homme. ولا كان الراديو بوتون اف هو اللي كوشي راه غادي نعطيوه فام. الوغ هنا مثلا بويسكو انيسياليزيناه بأم دونك غادي نشوفو الا كان الراديو بوتون اف هو اللي كوشي
راه غادي نعطيوه فام، سينو راه غادي يبقى عامر بأم. فوالا. الوغ هاد الغاديو بوطون هذا أم ولا فام باش تعمر ليا أن هاد لاشين جونغ بأم ولا فام، لأنني غادي نحتاجها تكون هي لا سورس ديال هاد البارامتر جونغ. سي بون. دونك هاد البارامتر جونغ هذا اللي هو غنصيفطوه في هاد لا روكيت راه غادي يعمر ليا بأم ولا فام، يعني بالكونتوني ديال هاد لاشين جونغ. نعم. اسمح لي قاطع، راه ما كنت سميتو ماشي مشكل، كيفاش ما تسمعش لك مزيان. واخا لا ما كنت هو واقفه. واش غير عندك انت ولا بوغ تو الموند؟ الوغ لي جون لا لا تيسمعوا. مزيان مزيان من مزيان. عنده ما عندوش كونيكسيون مزيانه، ما تنسمعوش مزيان، هو ما كنسمعوش مزيان. داكوغ. الوغ هادشي راه كنا هضرنا عليه في الكلاس، هاد لي بروبليم دو كونيكسيون. دونك غير بوغ فيغ فاس لهاد لي بروبليم هادو اللي هو عنده لا كونيكسيون يتبع معنا داكشي اللي بغينا، اللي تتقطع له الصوت ولا عنده دي بروبليم ديبي ولا شي حاجه، راه اون توكا لا فيديو سوغا انغوجيستري ورانا غادي نحطها لكم ان شاء الله في اون شين يوتيوب، وراه بخي غادي نبارطاجي معكم لو لين في لو جروب واتساب ديالنا. داكوغ. ان شاء الله. شكرا. Je vous en prie, je vous en prie. Voilà, alors on continue. Alors donc قلنا هاد لاشين جونغ غادي نعمروها ب اوم ولا فام على حساب شكون هو الغاديو بوطون كي كوشي. الوغ نقولو حتى لدابا راه حنا وجدنا لي بارامتر، دونك سكي غيست نصيفطو ان اوردر ديكزيكسيون. لا كوموند بوان execute هي غادي تكون دو تيب execute non query باسكو هنا سي اون requête update. حنا تنصيفطو ان اوردر ما تنتسناوش دي دوني. دونك جو ريكيبير توجور هذاك لو ان غير باش نشوف واش داز ليا شي حاجه ولا لا. دونك جو في بحال هاد الخدمه اللي درنا هنايا. ولي تفضل. اوكي موديفيكاسيون. non غادي نقول هنا une modification bien effectuée pour mettre à jour باش تبان ليا لا ميز ا جور داتا جريد فيو ديالي. نعاود نغافريشيها ونعاود نعيط لهذاك رونبليغ داتا جريد. نديرو دابا ان بتي تيست. مثلا حنا غادي ناجوتيو اون نوفيل بيرسون نسميها سي ان. نون غندير نيمبورط كوا genre homme. Voilà, et j'ajoute. Voilà, ها هي مثلا هاد البيرسون هادي. غادي نعاود دابا لا ميم بيرسون سي ان، لو نون نعطيها امين. صافي. Voilà, je garde en toujours ou je mets modifier. Modifier. Donc, شنو قال لي هنايا عندي un petit problème. Invalid colon name pas complet. صيفطنا ليه شي كولون سميتها كوم كومبلي جوج المرات. نشوف شنو درنا كيف نون كومبلي ماشي كومبلي. فوالا نون كومبلي. نعاود عاوتاني. فوالا هادوك لي ميساج ديغوغ راهم تيعاونونا غير نقراوهم مزيان. سي ان. فوالا غادي دابا نحاول نبدل هادي.
toujours je mets modifier قال لي modification bien effectuée c'est bon راه درت la modif فوالا مثلا شي سيان ما كايناش نحاول موديفي راه تيقول لي اوكين موديفيكاسيون نورمال باسكو ما كايناش ديجا هذيك لاسي لا دابا غادي ندوزو للبوطون شيرشي نمشي لهاد البوطون شيرشي اي النيم ديالو مابقاش يبقى باين ليا في الفوق الوغ عاوتاني دو ميم نوجد ان اوبجي SQL command text معايا ولدي الوغ دونك حنا في البوطون شيرشي دونك ملي غادي نكتب لاستيان و جو في كليكي سور لو بوطون شيرشي ويبان ليا لو نون ديالو مع لو جونغ ديالو بيان سور الى كان الوغ هنا غادي نصيفطو une commande de type select étoile from person vers cn type un paramètre cn حاجة غنديروها بيان سور هي أننا هذاك لو بارامتر مدام وي هذيك الفونكسيون ايد ويد فاليو واش ضروري ندخلو التيب هذيك تيب ديال الداتابيز دي بيتاي ماشي دي بتاعي. ماشي اوبليغاتوار و سا مارش بور دي تيب ولكن بور زعما اتر بلو بريسي دو بريفيرونس دوزها سي بون صافي صافي شكرا شكرا على وجهك الوغ دونك عمرنا ليه دابا هاد لاستيان ديالو لا كوموند موجوده غادي نديرو ليها اون اكزيكيسيون وهاد المره راه غادي نديرو ليها ان اكزيكيو باسكو عندنا اون روكيت سيليكت ايطوال يعني غادي يجوني بليزيور انفورماسيون الوغ كيما تنشوفو execute reader une fonction qui marche مع des objets SQL command وتترجع ليا شي حاجة دو تيب SQL data reader هاد الخدمة سي با لا بروميير فوا شناها ديجا ملي درنا هادي remplir data grid فوالا دونك je récupère les données un SQL data reader مثلا نسميه DR نقلو عليه راه هو يا تنتعاملو معاه بحال الكيرسور اللي كنا شفنا في ترانزاكت SQL فوالا دونك اول حاجه تنقراه دونك هنا راه ملي تندير ليه الريد راه او ميم طون درت ليه لوفيرتور وباش يكابتي ليا لا بروميير لين الوغ من بعد لوفيرتور تنتيستيو عليه واش هاز دي لين دونك هاد لا فونكسيون هاز الروز دونك الا هو هاز دي لين راه تنبداو نقطعوهم تناخدو لي زانفورماسيون اللي خاصين دونك نعاود نذكر هذاك الدائر قلنا راه هو داير بحال ان كيرسور
لو مثلا دابا انا صيفط هاد لا روكيت هادي سيليكت ايطوال فروم بيرسون وير سيين لايك بارامتر سيين. انا غادي نهزها نكوبيها هنايا. الوغ قلنا هداك البارامتر سيين راه تنعمروه من تكست بوكس سيين. مثلا هو السيد نصيفط ليه مثلا سي ان. هذاك الداتا ريدر اللي حلينا راه غادي يشد ليا هاد لا لين هادي كلها، لانه هو درنا ليه الريد معنيتو كابتي ليا لا بروميير لين اللي جابت لك هاد لا روكيت. هاد لا روكيت اصلا راه هي جايبه ان سول لين، ما عليناش، المهم راه غادي كابتيها. دونك دي ار غتيشد ليا سي واحد امين اوم، وتنتعامل معاه بحال طابلو ديمونسيون 1. يعني دي ار دو زيرو راه هازه ليا لا سيين، دي ار انديس 1 هازه ليا لو نو، دي ار انديس 2 هازه ليا لو جون. دونك غادي نرجع لهنا ندير دي ار انديس 0 راه حنا عارفينها بلي هذيك هي لا سيين، واخا هو راه ديجا معمرها. غادي نديها الشين ونقولوا ليه يعطينا هاد لانفورماسيون اللي شدينا في لا بروميير كاز، عطيها لينا باش نحطوها في التكست بوكس سيين. باغي بور تكست بوكس نو، غادي نشدو من لا دوزيام كاز اللي واقف عند هاد دي ار. دي ار دو ان مثلا هنا راه غتكون هازه ليا امين. الوغ دي ار دو دو غادي تكون هازه ليا لو جونغ. انا لو جونغ هنا ما عنديش ان تكست بوكس فين تنعمرو، عندي دي راديو بوطون. معنيتو انا غادي نشوف جونغ واش جايني اوم، دونك غادي نكوشي الراديو بوطون اوم، ولا جايني فام وغادي نكوشي الراديو بوطون فام. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ ان بتي تيست. واش دي ار انديس 2 لا كاز d'aindice 2 نيتا 0 1 2 واش هزه ليا chaîne on. Donc le cas c'est le radio bouton on qui doit être true. Ou la même chose إلا كانت هزة femme donc le radio bouton F اللي غادي يكون coché. alors هادشي كله هو إلا كانت هاد الدي ار هزة اون لين. هاد هاز الروز يعني contient قلت المعنى اللغوي ديالها اون اونجلي. هاز الروز، الروز هي اون لين. else معنيتو راه ما كاين حتى شي حاجه. هنا نديرو ان ميساج بوكس اوكي. فوالا دونك نقولو سالينا الخدمه ديالنا ديال لا ريشيرش، وما نساوش نسدو هذاك الدي ار حيت قلنا راه تنخدمو بيه بحال الكرسور. فوالا دونك نعاودو نقراو غابيدمون شنو درنا في هاد الكود ديال بوطون شيرشي. صيفطنا اون روكيت سيليكت ايطوال فروم بيرسون بوغ لا سيين اللي غتكون مكتوبه عندي في تكست بوكس سيين.
درنا اون اكزيكيوشن اكزيكيوت ريدر شديناها في ان اس كيو ال داتا ريدر تعاملنا معاه بحال ان كيرسور فتحناه شفناه واش هاز ديلين سي وي دونك وراه كنا تنتعاملوا معاه بحال طابلو ديمونسيون 1 كل مره تياخذ ليا اون لين وكل كولون تتكون مخزونه في واحد لاكاز اندكسي دو زيرو حتى لا ديرنيير كاز شدينا لي زانفورماسيون لي هاز حطيناهم في لي كونطرول اللي عندنا بهم الغرض هنا عندنا هاد لو كونطرول ديال لو جونغ على شكل ان غاديو بوطون دونك تنشوف لانفورماسيون اللي جاياني باش نعرف شنو هو الغاديو بوطون اللي نكوشي ولا نديكوشي فوالا دونك هنا الا ما كانش هاز ديلين راه درنا ان ميساج وملي سالينا الخدمه ديالنا راه حنا سدينا هذاك ليسكيول داتا ريدر فوالا نديرو ان بتي تيست ديال هادشي فوالا غادي نشوفو دابا مثلا الريشيرش ديال شي سيان ما كايناش chercher il y a aucune personne pour cette سيان مزيان نشوفو سي واحد chercher دونك سي بون راه تيعمر لي زانفورماسيون ديالو سي ثلاثة chercher دونك سي بون راه تيجيب لي زانفورماسيون ديالو اللي هما لو نون اي لو جون ما تيكونش شي واحد غيقول لي اوكين بيرسون افيك سيت سيان غير هنا غندير واحد لا بتيت موديف سي كو الا ما كانش يخوي لينا هاد انيسياليزي هاد لي كونترول باش ما يبقاش مثلا او كاو كانت بقاتها اون ريشيرش اللي كاينه هاد لا بيرسون راه هو تيبقى مغاردي هادوك لي زانفورماسيون بحال اللي راه كاينه هاد لا بيرسون ايفيكتيفمون غادي نرجعو لهنا باش نديرو هاد لا بتيت موديف الوغ في لو كا ديال لا ريشيرش ندخل لا ريشيرش في لو كا فاش تيلقاه راه حنا تنعمرو لي تيكست ديالنا ولكن في الوقيته فاش ما تيكونش دونك قلنا نديرو هاد الميساج ونخويو هادوك لي كونطرول دونك يعني تي بوكس نو اير هادوك لي غاديو بوطون بجوجهم نديكوشيهم ندير اي دوزيام غاديو بوطون نعاود ندير ان ديرني تيست الوغ chercher c'est bon c'est 112 chercher ما عندناش هاد لا بيرسون دونك سي بون غادي انيسياليزي ليا هاد الشون هنا غادي نزيد واحد لو ديرنيي بوطون ابليكاسيون نسميوه كيتي ندخلو ليه دونك vous avez des questions على هادشي اللي شفنا حتى لدابا
سيدي علاش دينا الكونيكسيون ديال هذاك البوطون كيتي، يعني واش ما تخليناش مثلا نديرو الموديفيكاسيون ولا؟ لا هادي غير تنزيدوها باش نسدو لابليكاسيون ديالنا كامله. بحال دابا انا قبل فاش نبغي نسد تنسد من هذاك لو بوطون اللي تيجينيرا هويا مع لي زابليكاسيون ديالنا، تنسدها من هنا. دابا انا نبدا نسدها من هنا مثلا باش بحال تنحبس. كلوز نسحب انا ديال الكونيكسيون. غير ليكزيت وفيه ني درنا هذاك الكلاوز الكونيكسيون ديالنا. D'accord. Oui. Voilà. Donc, voilà. Donc, la prochaine fois, Inch'Allah, غادي نشوفو ce qu'on appelle هادوك les boutons ديال الباسكول. غادي نخليهم لكم هنا باش إلا بغيتو ديرو une petite recherche ولا pour se préparer la prochaine vidéo. Voilà. الوغ هاد لي بوطون هادو الوغ شنو بغينا نديرو بيهم. الوغ تيتسماو دي بوطون دو باسكول. مثلا نبرك على هاد لو بوطون هذا يجيب ليا لو بروميير انغيسترمون تلقاو ليا في هاد لي كونترول هذا، يعني تبان ليا سي واحد امين منين نزيد لهنا سويفون يبان ليا لو دوزيام، يبانوا لي دوني ديالو هنا انسي دو سويت حتى نساليو. مثلا هاد ديرني راه خصو يجيب ليا هاد لو ديرني انغيسترمون تلق ليا لي زانفورماسيون ديالو في هاد لي كونترول. سي بون. فوالا دونك هادو تيعاونونا هاد لي باسكول باش نبقاو نشوفوهم واحد بواحد وتيبانو لنا لي دوني ديالهم هنا. يعني سي جامي بغينا نسوبريميو شي واحد تنسوبريميو، بغينا نموديفيو لي دوني ديالو تنموديفيوهم انسي دو سويت. Ça marche. Voilà. Donc حاولوا تاخذوا une capture d'écran ديال الفورمولار دابا باش تخدموا على هاد لي بوطون هادو pour la prochaine fois ان شاء الله. السلام. اوكي. وي. نسولك على الحصه ديال الغدا، واش لي جروب باش قارين غدا في الصباح ياك؟ لي جروب بجوج غادي يجيو، واحد غادي يكون عندي انا وواحد غادي يكون عند الاستاذ الاخر. صافي صافي يعني راكم بجوجكم غادي تجيو بيان سور غادي تجيو جروب ا. المهم ديك الساعه غادي نشوفوا كل واحد فين غادي يمشي. ولكن استاذ غداوش العاده يعني غتجي للسو جروب الاول عاد للسو جروب الثاني مع ال11. داكور. عرفت وين يعني اما لي جروب استاذ غداوش 204 غادي يجيو. نعم استاذ غداوش غنكملوا على الترايجر تريجر ان شاء الله. ان شاء الله. صافي يلا مدام حيت كنتي قلتي لينا حنايا 204 حنا اللي غنقراو عندك غدا. ماشي مشكل. دابا استاذ شكون اللي قاري؟ انا كنت كلشي يجي. غادي تجيو كاملين حتى لتماك وراه غادي نقسموكم صافي، وغتعقلوا على مثلا قريتو عندي انايا اليوم لا سيمين بروشين تقراو عند الاستاذ الاخر. صافي صافي يلا يلا الله يعاونكم. مع السلامه. سلامه.